هو ربنا ظالم؟ السؤال ده أنا دايما عاوزك تسأله لنفسك وتجاوب، بس إجابتك تكون هل ربنا ظالم ولا لأ؟ أكيد كلنا هنقول لأ، ربنا مش ظالم. بس هي الفكرة إن هل أنت مؤمن من جواك بده ولا ده كلام مرسل أنت حافظه؟ فلو أنت مؤمن من جواك إن ربنا مش ظالم، تبقى أنت عارف ومتأكد إن ربنا مستحيل يجيب للإنسان حاجة وحشة. فالبلاء اللي أنت فيه دلوقتي وشايف إن هو صعب جدا وإن أنت حاسس إن أنت اتظلمت، لأ، ربنا مش ظالم، يعني ما ظلمكش. فالبلاء اللي أنت فيه ده هو أحسن اختيار ليك، مش فكرة إن أنت زي ما أنت شايفه إن هو مصيبة أو حاجة سيئة أو عقاب. لأ، إحنا خلاص أقرنا من داخلنا إن ربنا مش ظالم، فبالتالي أي بلاء أنت واقع فيه حاليا هو مش ظلم أو مش حاجة وحشة، لأن ربنا مش بيجيب حاجة وحشة، وأنت أقريت ده في الأول بكونك قلت إن ربنا مش ظالم، معناه إن ربنا مش بيجيب حاجة وحشة. فالبلاء اللي أنت فيه ده هو أحسن اختيار ليك في الفترة اللي أنت فيها. الفكرة بقى إن أنت تبدأ تركز مع نفسك. قدامك طريق من اتنين: الاولاني انك تنظر نظرة سلبية، ان اللي انا فيه ده بلاء ومش قادر اتحمله وان الموضوع صعب، وان انت تبقى نظرتك نظرة سلبية. والنظرة التانية وهي نظرة ايجابية، ان انت تقر ان ربنا مش ظالم، فبالتالي اللي انا فيه ده احسن اختيار ليا دلوقتي. طيب ليه احسن اختيار؟ تبدأ تدور وراه، تفهم هو انا ليه اتحطيت في البلاء ده، طب ايه الهدف منه، وهتلاقي نفسك بدأت تقر من داخلك ان فعلا البلاء ده هو احسن اختيار ليك، وهو اللي هيوصلك للهدف اللي انت مخلوق عشانه. فلو انت اقريت من جواك ان ربنا مش ظالم، ساعتها هتبدأ تحس ان البلاء اللي انت فيه هو احسن اختيار ليك. يا ريت تعمل فولو للصفحة دي لو انت حابب تطور من صحتك النفسية وتحسن علاقتك بنفسك قبل الاخرين، وما تنساش تعمل لايك على الفيديو ده وتشوف فيديوهاتنا اللي فاتت، ويا ريت تقترحوا عليا في الكومنتس او تراسلوني على رسائل الصفحة على مواضيع جديدة نتكلم عنها. وافتكر دايما يا صديقي ان في مساحة نفسية بنقولك استمتع بوقتك يا صديقي.